انت على ذوقك، انت على جوك. على جوي. يلا مز اي شيء مسك. اشكيله اشكيله اشكيلها على البعد، اشكيلها. ايه يلا لموا عليه. ياسر لا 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 ياسر يطق قوي. باع اجيب لك واحدة هسه. لا لا اشكيلها. انت مو دقيقة، انت مو مشتاق لام عليوي؟ يلا وجه لها كلمة. ام عليوي يا عمر ايش قد مشتاق لك بعد، روح اوصل صوتي من خلال مشاهير العراق. الله كذاب. وفي. ايه يلا دحكي لام عليوي. خل احكي ياسر، احكي. لا لا ام عليوي تدفع. لا خطيه، لا لا خل احكي بدأ. والله تضرب ام عليوي حتى جنسية ما عندها. يا لايف الله وكيلك ام عليوي جنسية ما عندها. والله السيبكات مالتها القديم مال التسعينات، اول واحد مو صغير. ينهجم بيده، ينهجم بيده. رحمة عليك هسه هذا راح اطق هنا وطيب فلوس التذكرة. روح توكل على الله. واذا ما.